مساء العطلة الجميلة، شلونكم؟ يا ربي طلابنا إن شاء الله كلهم ناجحين ويفرحون أمهاتهم. أكيد بنات تعبتوا كلش هواية، والله ما أحكيكم أسبوعين دمار دمار دمار، والحمد لله والشكر يا ربي كلها ناجحة، وإن شاء الله تعبنا وتعبهم ما يضيع، هم أكيد هم تعبوا ويانا، وإن شاء الله يا ربي يفرح كل أم تعبانة على أولادها. بناتي أنا سويت حملة على البيت كليته، أنا الجو كملته كليه، هنا بلشت بالفوق. بنات هنا عندنا كلش رطوبة كلش هواية، بس ما أعرف منين الناس يعني جبنا الخلفة قال من الحمام، لا. نشفنا الحمام انه قال اخاف من هاي المكان اللي جوا الغسالة مالنا مال جوا الصالة، اخاف من اللي جوا الغسالة المكان، اخاف يعني يسرب مي من جوا، اخاف من الغسالة. صارت بالسقوف حتى السيراميك مال الصالة وقع. المهم هنا اخر شيء نشوف والله شنو العلة. الغسالة وصعدتها فوق السطح، قلت حتى نشوف شنو العلة. اجيتكم ويا متابعة، اي والله مو متابعة، هي متابعة حتى شو المهم انا غيرت الوردة يعني من هنا، غير لي اياها الوردة. هي صارت كلش صديقتي. بنات طرحت لي قصة، قالت لي ام اريد تحكي قصتي، طرحت لي قصتها عن ابني كلش اذاني، قصة واقعية كبير. قالت لي ام ايليا زوجت عن ابني اذاني كلش هواية، وكنت كلش مو زينة وياي. بنات مرات العيال يقولون مو زينين، ومرات يقولون الجنة مو زينة، فمو كل العيال مو زينين ومو كل جنة زينة، مرات اكو جنة توقع لها بأنقس العيال، يعني بكل تفاصيلهم هم مو زينين، بس الجنة تصير أحسن منهم، تقاومهم، تقولك أمشي سفينتي، أعيش روحي الخاطر أولادي الخاطر زوجي. ومرات عيال درة مالت الله ويوقعولهم بجنة تشلع قلب، تكرههم بكل شي. تقول كلش أذاني، مرته يطاوع مرته بكل شي. آخر فترة قام ما يحترم لا أبوه لا يحترمني، صار تجاوز بالكلام وياي. على مود مرتي أطلعي زين، انتي مرته من يوم خدتي زوجك وطلعتي، مو هاي أولادك ثمرة أو أولادك نبتة، كل ما تزرعين كل ما تحصدين بيهم، يعني انت زرعتي بعمتك وزرعتي بعمك وزرعتي بعيالك، بس راح تحصدين وين؟ تحصدين لابنك لولدك، شو تزرعين تحصدين بيهم، باكر عقبه جنة تصير عمه تصير. زين ما خفتي باكر شنو مصيرك انتي؟ تزرعين ليش؟ خلي الله يوفقك، مثل ما عندك يعني انت تقبلينها على امك وابوك، تيجي مرت اخوك تأذيهم، لو على امك وابوك ترضين؟ ها ترضين؟ فهلا هلا هلا هلا، هي امايه محترق قلبها على ابنها، احنا كنا ام، كنا ما نرضى. بناتي هنا طبعا سويت سحور انا وزوجي، بنات بشوفوا هذا القمر يجنن طبقات. من بعدها سويت فطور. هلا هلا بالعيال، هلا هلا، ما يخالف اذا هم مو زينين، صير انت احسن منهم، صير احسن. وهو ايش قد دايمين لك العيال، باكر عقبه انت وحدك تصيرين، تبقين وحدك. بس ازرع طيب حتى الله يوفقني، يوفق رزقي، ووفق جهالي، مو الكبارية بالبيت، هم كل شي بالبيت، كل شي هم الله مطيهم البركة. ليش تشلخين الشلخ ويعني وخدتي وطلعتي؟ ليش تحرقين قلب أماي على ابنها؟ ها مو الله يحرق قلبك، هو ربك يراوي بالمرصاد. ها تحكي وياي ودمعتها بطرف عينها، وحقها حقها حقها، هي أم أم أم. بعد الحمد لله والشكر على كل شيء، هي الدنيا كلها تغيرت، الأبو الابن. علاقة تجنب العيال، والحمد لله والشكر. بنات من بعدها هنا سويت يوم زكريا، الحمد لله والشكر، يا رب يوفقني. والله كلش أذتني، يعني أضوج وأنقهر، يعني خاصة على الابن يعني اللي يأذي أهله. أنا ما شايفتها بنفسي، مثلا أنا عندي ولد وأقول أفكر أقوم يعني القلق ياخذني، أقول الدنيا هم راح تتغير، يعني هم راح أكون ابني هم ماتين يصير. لا تقلي تربية ولا تقلي معدن ولا تقلي لا، النسوان يغيرن النسوان. أنا ما تغيرت، غيري ما تغير، ليش النسوان يغيرن؟ هو ابن يحن على أهله، بس من تجي يقول له دق على الحديد يلين. من تجي أمك هيك، أختك هيك، أبوك هيك، أخوك هيك، فلانة هيك، علانة هيك، هذا راح يشتت عقله، عقله راح يشتت. يعني شو احكيكم، من عدا اعمال يا ستار تقول يسوي له عمل، يعني حكي هواية هواية، يعني شلون غاسلته غسل. الحمد لله ربي، ويا ربي يبعد كل جناين هيجي من عندنا من عوائلنا. بناتي هنا هذا حليب محمود، وراح الفيديو الجاي اقول لكم المن هذا الحليب. يلا باي باي.